انا كي كان عمري 25 سنة شريت l'appartement تاعي. الله يبارك، ربي يزيد لك. بصح رفيق، ما تقدرش تحس انت بواحد راه في الجزائر وانت راك في اوروبا. علاش؟ انا وين كنت عايش؟ انا كنت عايش بامريكان. علاش رحت مال؟ علاش رحت؟ رحت parce que حنا 98، اختي، 98، les années 90 كانت هنا، كان terrorisme الجزائر. لا. كنا لا. نعيشوا 3 4 mois ونهربوا. لا لا، قول لي. كانت رحت كابو. normal رفيق، رحت على جال الاورو normal. ها. رحت تخدم الاورو normal، الاورو خير من ديما. لا لا، كان ال franc، حنا ما كانش ال franc هذاك الوقت. معليش، بصح انت كي رحت كان ال franc. دير l'avenir، راح دير l'avenir، ما راحش زعما باش تلحق وتقول للناس. لا لا، دوك نفهمك حاجه، انا نقول لك واحد الحاجة باش تعرف، نحكي لك، نحكي نخلص لك في 2 secondes. انا كي جبت الباك تاعي خرجت نخدم، عباك علاه؟ انا الباك كي جوزتو في 93. شحال كان في عمرك 93 خو؟ كان مازال هو زيد 2003. ما هو بعديناش 93. عباك واش كان في الجزائر 93؟ كانت كيما العراق وكابول الجزائر. فهمت خويا العزيز؟ J'avais un objectif انا في راسي، ما نعيش هذه البلاد هكذايا بلا ما ندير التاويل العمري. خرجت نخدم، فهمت؟ ما تقوليش ما تجيش، ماشي تاعك l'Europe، ماشي تاعك، ما تقوليش ما تجيش. ما قالكش ما تجيش في l'Europe تاعي. تجيش. ماشي قال directement، قال لي تاع. ما قلتلكش ما تجيش، ما قلتلكش ما تجيش. الا تجينا هنا وتعشي تكريسي في الناس وتسرق وتقطف، ما دير والو في حياتك. ونزيد لك واحد الحاجه، هذاك لو يقول لك ارواح الريح ما يقيسكش، نهار تلحق هنا وتعيط له، نهار تلحق هنا وتعيط له. تجي وين تجي؟ Allô، ça répond pas. ماشي كاع الناس كيف كيف رفيق، ما لا، ماشي كاع الناس كيف كيف. معليش، كاين بزاف كيما نتايا كانوا دايرين الثقة في نفوسهم، كي جاونا هنا والله غير خبطوا في حيط. خويا العزيز، هنا تشوف هذه فرنسا، خوك اختك تغلق عليك الباب في وجهك، تقول لك روح naviguer، راه راك ما خصلكش الواي تاعك. ما كاش اللي يرفدك، ما كاش اللي يرفدك تما عشوائي. خويا العزيز، اللي يقول لك راني هنا ويد حومتك، هذا كي يكون l'ami intime تاعك يرفدك شهر maximum، شهر بعد يقول لك هيا روح naviguer على عمرك. تشوف، هيا bouger خويا العزيز، هيا تربح، يقول لك هيا تربح، روح naviguer على روحك. عشوائي عشوائي. ما حكيتلناش bien détaillé علاش لحقت la décision، شحال عندك تخطط لها الحاجة هذه؟ هذا شغل حلم هذاك، فاهم؟ اوروبا شغل حلم، فاهم؟ تاع تربينا عليه وحنا صغار. قلت لك اليوم كنت حنديرو، ما بايش الا نلحق ولا لا. لا، قلت لك كي عيطت لي يماك كي عاودت وليت، هذا واش حكيت لك انا، ما حكيتلكش الصح كاع les détails. انت يماك قلت لها راني حارق؟ قلت لها، حكيت لها؟ لا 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 لا، راني راح نتونس. رفيق، رفيق، دقيقة رفيق، نقول لك علاش العربية ولات تخمم هكذا. نعم. نقول لك علاش العباد ولات تخمم زعما تطلع فرنسا ودير كذا. شفت انت كي تحبط للجزائر دير les vidéos طوموبيلات شابين، تكري بلاي شابين. خويا، انا خدمت في حياتي كاع، ما ت compare pas l'incomparable خويا العزيز. اسمح لي نهضر. انا راني خدام من صغري، عندي 30 سنة خدمه، plus que 35 انا نخدم. نلحق الفكره. اي، روح روح. نشوفوك تبوستي طوموبيل، تدخل شيراتون، les jet-skis كدا، يقول لك هذا عايش في فرنسا، تما خدم تما باش ولا عايش هكذا. عباد تولي تخمم هكذا، تقول نطلع نخدم sacrifier 10 سنين نجي نعيش. ماشي ما تصيبهاش طيبة يا عبدو.